كيف اشوفكم فيديو جديد. محمد اجينا الضاحي بس ما اعمل شيء. حسبنا الفيديو تحدي، وصل الفيديو ل 3 like واصدقائي حاجة يكون اياه. هي أمية أصدقائي، هي أمية أصدقائي. إيه شو صغيرة شو cute، حاعملها بإصبعي. هي أمية هون التواليتات تبع أمية. الصراحة مو كل يوم يجي عليها، أحيانا بيجي وأحيانا ما بيجي، بس بطيئة ما عاد ما بعرف شي. البوزة تبعها بتقرص هاي. وهون هدول الجبال أصدقائي، هون بيوسع سوق التجاري وسوق أبو خليل، بس عشان ما يصير فلوقات ويقولوا والله محمد عم يحكي إنه عم يشهيني وهي عم يشهيني، لا أنا ما عم شهيكم. إن شاء الله أصدقائي بعد كم يوم حتنزل الغنية الجديدة اللي شو ليش هذا عم يطلع فيني؟ بس ما إنه عم شهيني وحياة القرآن ما عم شهيكم، بس هيك حبيت أقعد وياكم استمر معكم. هيا على أصدقائي، هيا علي، هيا علي، ما يكسر علي هذا الكرسي يا قليل الأدب. ها هي قاعدة وأنا مع أصدقائي أحيانا بنشرب ميلو أو بنشرب شاي أو hot chocolate أو okay. السما أصدقائي بتزي شي هيك، ما بطلع على السما، بطلع على يعني قليلة الأدب، بطلع على السما. اجري. هاي ليش شوي كرسي بالدلتون. ليكو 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 في عيلة ماشية وهي راب على فكرة الأغاني كلها من أمية، يعني نحكي أصدقائي. شايف الشعبي، حدا شايف الشعبي عندي ما بيكون غير الفيديو صراحة خليه بعد كم يوم.